نرجعوا توا لكراهبنا. هوندا توفر في تونس une gamme complète من الكراهب صغار كيما السيتي، دي جراند برلين لاكور، وبالطبيعة دي اس يو في مطلوبين برشا. باش نجربوا بليزيور موديل توا، وحابين نبداو افيك ان موديل امبليماتيك ميتيك. أكثر كرهبة اللي باعتها الماركة اليابانية هي السيفيك، عملوا البركة تباعوا منها تقريبا مليون كرهبة، 850,000 بالضبط. C'est la quatrième voiture la plus vendue في العالم، الثالثة في 2018، ديما موجودة في التوب 5، une référence. نجم نقولوا من غير حتى شك اللي السيفيك لو موديل لو بلو سبورتيف في الشكل نتاعو في الكاتيجوري هذه في سوق التونسيه، خاصه بالكونفيغوراسيون نتاعنا اليوم ار اس، اللون الابيض وليزيليمون نتاع الفاس افون بالاكحل في العاده الكالندري اللي تبدا كرومي ولات فول بلاك، كهرباء عريضه وواطيه. وانا كي نشوفها هكا متشهيني كان في حاجه نطلع في وسطها ونجربها، خاطر ماهيش سبور كان في المنظر، موتورها زاده قوي 182 زايله، هي لا تكنولوجي خاطر نجموا نخدموها ا ديستانس. Let's go. On a donc le 1,5 litre Honda بفضل التوربو قوته دونك كيما قلت لكم 182 زايله، النتيجه 6 ثواني ونص هكا هو من 0 ل 100. دي بيرفورمانس هايلين ياسر، فريمون دي سوبر بيرفورمانس نتاع كهرباء اقوى نورمالمون نلقاوهم في الكراهب اللي عندهم فوق ال 200 زايله. دوب من ننزلوا الكهرباء تجاوب ايميدياتمون باش ندوبلوا الكراهب كيما توا على لوتوروت، فريمون ماهيش ناقصه قوه حتى طرف. زيد على هذا عندنا هوني لو مود سبور، كنا توا في المود دي عندو لو مود سبور تطلع اكثر اون تور مينوت في الريجيم موتور، السونوريتي تاع الكهرباء تتبدل، حاسوا روحنا فريمون دون اون فواتور دو سبور. بالكوكبيت هذا لي كونتور قدامنا نيميريك، اللون يتبدل يوليو احمر، اون امبيونس تري سبورتيف. السيفيك عندها ان افونتاج على الكراهب الاخرين خفيفه 1400 كيلو بفضل استغلال الالومنيوم في الطوله، هذيك عليها عندها دي بون بيرفورمانس، اما الاستهلاك زاد متوازن 6 هيدرات لل 100 كيلومتر. من داخل لونيفير اي سبور زاده ماشي مع الكهرباء، خاطر احنا عندنا ان كوكبيت قدامنا باللي كونتور هذم نيميريك ديجيتال مقسومين اون 3 بلوك، زاده لا بارتي تاع البلانش دو بور نحسوها هكا تابعه للسير، هي لا تكنولوجي في وسطها كي قلت لكم على الديماراج ا ديستانس. عندنا زاده حاجه باهيه برشا تعاون في سياقتها، هو لو ديتيكتور دونغلو مور كيما توا مثلا حاطيت الكلينيوتون، عندنا ان كاميرا اللي تصور لونغلو مور هكا ما نضيعوا شيء من الكيس. Beaucoup d'options de sécurité, donc caméra d'angle mort, caméra de recul, airbag. عندنا زاده برشا اوبسيونات. الكهرباء هذه ما ينقصها شيء، كراسي بالجلد، التوا اوفرون، على الاوتوروت الكونفور نتاعها هايل، دونك سسبنسيون ديريكسيون وانسونوريزاسيون، ان تري بون توني دو روت هوني في الفيراجات للسيفيك. نحسوا لو كاركتير سبورتيف. idéal donc للوسط البلاد pour la ville ou à l'autoroute. donc كما قلت لكم عند هوندا عندنا une gamme complète. اللي حبوا الكراهب العاليين موجودين السي ار في والاتش ار في دي اس يو في بالكارد سول العاليه، واللي حبوا لافونتور والمود تو تيران السي ار في عنده 4 رو موتريس ان فري 4x4 اللي بيوقفوا شيء. لو ستيل هوندا كراهب مخدومين ياسر، خاصة في الفاس افون
عندنا ديما الكالندر هذه الكبيره كرومي اللي مربوطه بالاضواء على الموديلات زوز سي ار في اي اتش ار في افيك دي فو فول ليد. شوفوا من قريب قداش مخدومين بدقه dans les moindres détails. Deux SUV à deux profils et styles différents. كل واحدة عندها الشكل متاعها. Deux gabarits زاد الCRV كبير 4 متر و60 سنتي في الطول avec une forme de 4x4 مربع mais dynamique بالفورمة متاع الشبابك التيلانين والأضواء اللي يوصلوا مليح على جناب الكرم. بالنسبة للاتش ار في موديل أصغر ينافس كراهب كيما التويوتا سي اتش ار ولا جيب رونيغيت وعنده ان ديزاين تري فلويد تري ديناميك خاصة ملتالي البارتي هذه اللي ماشية وتطيح. ذكرنا لي اس يو في كوبي كان تلاحظوا مليح زاد البواني بورت ماهيش موجودة على الباب نلقاوها ديسيمولي مع شبكة تيلاني. الشيء هذا يزيد في الديناميزم تاع الاتش ار في. طوله 4 متر و33 سنتي. عنده اون اكسيلونت مودولاريتي بزايد فضاء في وسطه. باش نوري لكم توا حاجة مستحيل شفتوها قبل موجودة كان عند هوندا هي الماجيك سيت. بالتالي عندنا une bonne habitabilité بزايد الفضاء للساقين un bon espace aux jambes une banquette 1 tiers 2 tiers rabattable موجودة تقريبا على الكراهب الكل. حكيت لكم على الماجيك سيت. الماجيك سيت هي البانكيت تتهز من هوني تري براتيك نربحوا برشا فضاء. ملتالي على السي ار في نلقاو اضواء اون فورم دو ال وكيما على الاتش ار في مربوطين ببعضهم بالخط اون كروم. Ola Énergie. Prenons la route ensemble. Visitez dès aujourd'hui votre station Ola Énergie la plus proche. أولا إنرجي تحرص على سلامة حرفائها وتعلن على انطلاق حملة صحية في المحطات متاعها. احنا اليوم موجودين في محطة أولا إنرجي في الوردية باش نعطيكم أكثر تفاصيل. اليوم أولا إنرجي تعتبر ليدر en Afrique في الدومين دو ديستريبيوشن des hydrocarbures والكوميرسياليزاسيون des livraisons avec plus de 1000 stations au continent africain. نلقاو منهم 175 ستاسيون في تونس متواجدين على كامل تراب الجمهورية يوفروا أحسن الخدمات. اليوم ان طونك سوسيتي سيتويين أولا إنرجي تونيزي عندها دور بطبيعة الحال في باش تحد من الأزمة اللي قاعد يعيش فيها العالم الكل دو على بانديمي دو كوفيد 19. هذاك علاش ان شاء الله اونونس لا كومباني سلامتك وسلامة كرهبتك تهمنا. الكومباني هذه تتمثل في اون تورني على اون سيليكسيون دو ستاسيون سيرفيس باش نحاولوا نقربوا لجميع حرفائنا باش نرضيوهم. دونك كل حريف باش يتفضل بحذانا باش ياخذ ان سيفتي باك ونزيد نعملوا له ان دياغنوستيك كامل للكرهبه نتاعو وان ديزانفيكسيون اوسي. Donc pour plus de détails زورونا على الباج فيسبوك أولا إنرجي تونيزي ومرحبا بالناس الكل وإن شاء الله ربي يحفظنا ويحفظ تونس. عسلامة ومرحبا بكم في ستاسيون أولا إنرجي الوردية. المحطة عاودت تحل في تو جديد. تلقاو عندنا tous les services de meilleure qualité. تلقاو عندنا لافاج vidange avec la gamme Axel et Deo Max. تلقاو عندنا la nouvelle génération de carburant additive Optimium Ultra. احنا كيف ما في جميع محطات أولا إنرجي الكل نهتموا بسلامة حرفائنا ونلتزموا بالبروتوكول الصحي. مرحبا بكم 24/24 et 7/7. Ola Énergie. Prenons la route ensemble. Visitez dès aujourd'hui votre station Ola Énergie la plus proche. خلط علينا توا سكاتر باكوري ديريكتور ماركتينغ هوندا. خدمنا مع بعضنا قبل chez d'autres marques. قابلنا زاده في معرض باريس وجنيف. Assema Sadri, heureux de te retrouver. اليوم il y a du changement مع Honda. La marque fête son 4e anniversaire في تونس où la société JMC a décidé de redonner ses lettres de noblesse للماركة هذية. كيما صاير في des marchés de référence كيما أمريكا كيما كندا أستراليا ولا حتى جابون. Donc l'objectif fondamental اليوم c'est d'adopter la philosophie globale de la marque اللي هي elle réside sur un objectif très simple اللي هو rendre nos clients heureux en améliorant leur quotidien.
démarche هذه تصير en proposant un service irréprochable في la partie vente bien évidemment, mais aussi في la partie après-vente avec comme point de départ les 100 000 km qu'on propose في tous les véhicules vendus en Tunisie. D'accord, هذا بالنسبة للgarantie et aussi حاجة مهمة برشا عندكم une très large gamme avec beaucoup de modèles كيما شفنا اليوم. Kif, tu as mis l'accent sur RD, et aussi en proposant des véhicules de qualité et qui répondent parfaitement aux besoins du consommateur tunisien. Lyoum, tu as eu la chance de tester le Civic, le porte-drapeau de la marque à l'échelle internationale. Et Lyoum, je me permets de t'inviter pour tester les deux SUV qu'on propose en Tunisie, en l'occurrence le HRV, High Rider Revolutionary Vehicle, et le CRV, le Comfortable Runabout Vehicle. Enjoy. Super, حكيت عليهم حكينا عليهم من البرا ومن الداخل توا. C'est parti pour leur test drive. Alors موجودين توا في وسط لو CRV تباع منه 820,000 كرهبة عام. السانكيام voiture la plus vendue في العالم. مش بعيد دونك على السيفيك دي شيفر كبار ياسر امبرسيونون. الحقيقة باش تاخذوا فكرة في تونس عام تباعوا 50,000 كرهبة في اللي مارك الكل. في الجديد نحكيو كي ناخذوا الديار الكل 50,000 كرهبة هكا مارشي صغيرون على الاخر. Le CRV ou l'HRV عندهم les deux le même moteur, un 1,5 litre. Le CRV زايد عليه un turbo, 1,5 litre turbo CVT. Alors القوة نتاعو 190 زايلة. هاكا موتور هوندا اللي موجود في سوق تونسية. الHRV عنده 130 زايلة. استهلاك حرق العادة 5 لترات لل 100 كيلومتر للHRV وللCRV أقل شوية من 7 لترات. Honda توفر موديلاتها avec beaucoup d'options, mais on se généralement donc le toit ouvrant, les caméras de recul, le gel un écran قدام السائق. هوني في الCRV عندنا donc les cockpits digitales زادا, une boîte automatique, le mode 4 roues motrices. عندنا زادا le mode Econ هو un mode écologique باش نستهلكوا أقل. عندنا des indicateurs في les compteurs. قاعدين توا في وسط الHRV بلانش دو بور اخرى كنقارنوها مع CRV, وهذه حاجه باهيه خاطر عند هوندا كل موديل عنده الستيل نتاعو من برا ومن الداخل زاده. كل كهرباء عندها الانتيريور نتاعها. مثلا هوني نلقاو ديزايراتور دير ماشيين بالطول. عندنا الكونسول سنترال هذه سسبوندو مزيانه برشا avec l'intégration نتاع البوات دو فيتيس, لي كونتور مدورين, وعندنا الانسترومونتاسيون نتاع الكليماتيزاسيون مزيانه برشا. HRV جاي ما بين السيفيك والCRV, une ambiance assez sport بالكونسول سنترال هذه البلانش دو بور عالية هكا دايرة للسائق زادا, assez raffiné زادا haut de gamme بالجلد على التابلو دو بور على الكلاسي وحتى من هوني au niveau du levier de vitesse. Beaucoup de sécurité, زاد حاجة مهمة عند هوندا بخلف les airbags et les aides à la conduite. عندنا زاد la lecture des panneaux de signalisation. بفضل 4 caméras, الكهرباء عندها des capteurs et des caméras في البلايص الكل. عندنا l'alerte de franchissement de ligne كي نخرجوا من الفوا نتاعنا, l'alerte de collision كي نقربوا ياسر للكهرباء اللي قدامنا. في لوكازيون لا سمان اليوم اخترنا لكم في اوتو برو كهرباء نجمو نقولوا جديده ماشيه كان 4000 كيلومتر. هي لا توت نوفيل رونو ميغان. État neuf donc ou برشا اوبسيونات. عندنا le GPS بالcartographie tunisienne, la lumière d'ambiance, le compteur digital, démarrage sans clé, le gel Z et surtout une boîte automatique.
كرهبتنا اليوم عمرها كان شهرين والافونتاج نتاعها اللي مازالت سو غارونتي عامين وسومة أرخص من الدرب 9 ملايين 68 مليون. اطلبوا ل 54 220 220 للأكثر معلومات ولا رونديفو في الشوروم أوتوبرو. موديل معروفين برشا دوك في العالم. السي ار في عنده توا فوق ال 20 سنه ملي موجود. السيفيك نتاع قبيله خرجت في عام 72. جربنا قبيله الجيل العاشر لا 10e جينيراسيون ويقولوا عليهم سي لي فواتور لي بلو فيابل او موند. هوندا لا مارك لا بلو فيابل او موند. ربحت دايوغ بوكو دو تيتر دو ديستانكسيون وفي لي سونداج زاد ديما هوندا توب فيابيليتي. البلاد وين يتباع اكثر موديلات هوندا هي امريكا. محبوبين برشا غادي وين يلوجوا على دي فواتور سباسيوز بيل et fiable. C'est le premier critère d'achat et les Khala Honda une référence pour les motorisations de terre. بالنسبة للأسواق أهم حاجة لا شيرفي يبدأ ب 89 مليون و900 دينار actuellement en promotion. كيما السي ار في سومو 149 مليون و900 دينار en promotion de 10 000 دينار. والكراهب الكل نتاع الجام هوندا غارونتي 3 سنين. نهار كامل جربنا دونك 3 كراهب موديلات مزيانين بيرفورمون اي دو كاليتي تمتعنا بهم. رجعنا توا منين خذيناهم للشوروم هوندا وين يستنى فينا سفيان عجنقي ديريكتور جينيرال جي ام سي هوندا. سفيان عسلامة. مرحبا صدري ومرحبا بكم الساده المشاهدين الكل. مرحبا بكم في جي ام سي الوكيل الرسمي لعالميه هوندا اليابانيه في تونس. اليوم المقر نتاعنا هذا متواجد في تونس العاصمه طريق قمرت. الموقع الكل فيه اكثر من 5000 متر مربع ومقسم اكثر من 1700 متر مربع. كما تشوفوا قاعه العرض شوروم تتسع اكثر من 12 سياره في نفس الوقت. كيف نقدموا الخدمات التجاريه وخدمات تسليم السيارات بالنسبه للحرفاء نتاعنا. البارتي الثانيه مقسمه للبارتي تكنيك وبارتي بياس دو ريشانج كو جو فوز انفيت باش نمشيو نشوفوها مع بعضنا كلنا. دونك فوالا صدري نلقاو روحنا تويك في لابارتي تكنيك. هنا في الاتولي اللي مساحته اكثر من 1700 متر مربع مجهز باحدث التقنيات العالميه اللي ينص عليها المصنع الياباني هوندا وين نلقاو فيه جميع الخدمات اللي تخص سيارات هوندا والحرفاء نتاعنا من البطوله والدهينه وكيف لابارتي تكنيك انفورماتيك ميكانيك. داكور. وبالنسبه للقطايع؟ بالنسبه للقطايع زاد كيف خصصنا للحرفاء نتاعنا ماغازان بياس دو ريشانج مساحتها اكثر من 2000 متر مربع وفيها جل قطاع الغيار اللي تخص سياراتهم. وهنا نحب نص كونه قطاع الغيار اللي توفرها جي ام سي هوندا في السوق التونسيه كلها قطاع غيار اسوامها معقوله ومقبوله وتنافسيه. داكور ميرسي بوكو سي سفيان عايشك. فوالا حلقتنا نتاع اليوم وفات. نشكر برشا دار هوندا بور سيت جورني دو تيست درايف. انتم زاد كان عجبوكم الموديلات هوندا نجموا تكتشفوهم هوني في الشوروم طريق قمرت. ولا ابارتيغ دو دومان موجودين لي جورني ديكوفيرت بور فير دي تيست درايف. فما موديلات موجودين بور لي تيست درايف وين نعطيكم موعد الجمعه الجايه نفس الوقت نفس القناه. سالو. Ola Énergie. Prenons la route ensemble. Visitez dès aujourd'hui votre station Ola Énergie la plus proche. أورو ريبار قطع غيار لجميع أنواع السيارات. جودة وضمان وسوم مناسب.